Les joueurs. تصور معاهم. زيد نعم. خويا درنا مبادرة خونا أحمد اللي شرفنا خويا، شرف بسكرة عامة وشرف حي العالية خاصة خويا. ça fait plaisir يعود عندنا واحد من حي العالية يلعب في l'équipe nationale. هو ابن حي العالية، هو ابن حي العالية خويا، ومن الصغر هو هنا ونشبه له كي كان صغير خويا. بارك الله فيك خويا. قدم له خونا زينو تاع الفريق خصم شهادة خويا تكريمية. استنى احمد، استنى. هذا طاقم ليفربول الفريق تاعنا، حنا الانسان تاعنا ليفربول، درنا لك ليفربول، شي ليفربول احمد. اي نشتي احمد. احمد سمير عندنا رئيس الجمعية، رئيس الحي هنا، راك نصر الدين ربيع. غادي يقدم لك حتى هو مبادرة اخويا. جبنا لك حاجة اللي شاشاتها، صحيح، حاجة اللي شاشاتها. هذه شهادة اخويا تكريمية، شهادة تكريمية. جبت لك حاجة الشيخ. حاجة اللي قلت عليها، حاجة اللي قلت عليها جبتها. شايف. جبنا لك خير من هذا، خير من هذا. احنا جبنا لك original، احنا جبنا لك original. اكبر. خويا احمد اعطينا كلمة. في اكبر صفحة في ولاية بسكره، احسن صفحة في ولاية بسكره، قول لنا كلمة الناس كلها. نهضر français ولا عربي؟ français عربي. عربي نكسر. ايه صافي، ça fait plaisir، سخانه بزاف مش شوية. كاين الدقله هذا. ايوا كاين الدقله، كاين كلش لهنا. Non ça fait plaisir جيت لهنا، ça fait longtemps ما جيتش. Et ça fait plaisir نشوف les souvenirs تاعي لهنا، نجيو نلعبوا قدام الدار، et كي نشوفوا les habitants ici، ça fait plaisir خويا. وش هي الطموحات تاعك؟ طموحات وش هي؟ طموحات في المنتخب، في النادي تاعك. Les prévisions تاع l'avenir. Les prévisions ما عملناش بركة، ربي عن بالو. ان شاء الله نحبوا نديروا كيفاش نقولوا، نلعبوا مليح، on donne 100% في ال terrain ان شاء الله. Bonne équipe. ان شاء الله، ان شاء الله. Comment tu trouvais Jamal à l'équipe à la première fois؟ جمال بلمادي ولا بلامغي؟ جمال بلماضي. بلمادي راجل كما تعرفوهم، كما تعرفوه، c'est un homme، ما شاء الله، ما شاء الله بارك. صباح في الفيسبوك كاين واحد قال بلي رايح لازيو، كاينه منها ولا؟ كاين كي تلعب في ال foot تلعب مليح، كاين les clubs يجوا يشوفوا. إيه عندي manager هو يحضر معاهم، نشوفوا واش ان شاء الله. تقول les gens اللي يحبوا ال football في بسكره هنا؟ كيحبوا ال football لازم t'entraîner dur، لازم ال sérieux بزاف. إيه ان شاء الله كي المكتوب تاعك تلعب ان شاء الله تلعب. ابن واش من منطقة exactement بعد باش واش منين، واش ولد منطقة، ولد les بسكرة، اللي بسكرة درت la circoncision تاعته هنايا، اللي de بسكرة de père mère et tout. زيادة فينا. زيادة. بارك الله فيك، ميرسي. صحة. اعطيهم. وينو ياسين؟ ياسين، سمير، سمير وينو؟ سمير، سمير صورني عقبه. وين سمير؟ سمير عقبه. سمير. لا دوك يصور هذا، نصورك بهذا ويصورنا عقبه. انت درت يا ثاني نصور. تصور تصور. ماذا بينا نشوفوا كلمة تشجيعية للاعب هذا، احنا ماذا بينا نشجعوه مادام ولد الولاية هذه. هذه الحاجة اللي نقولها، نشجعوه، ماشي قضية بداية ولا نهاية، نشجعوه حتى في البداية تاعو. ان شاء الله نشوفوه في نادي مليح، نادي يعود مليح دولي. سمير ديما ضربة انطلاق. هو اللي يديرها لنا. هيا نروح نديرو فوتو. اسمع سمير، وين ال capitaine تاعكم شكون؟ هاك اخويا، هاك ال capitaine يحضر. نهضروا من بعد. هذا بعد هاك. شكون واحد فيكم حقه؟ هاي درنا واحد، ارواح حقه، ارواح ارواح اخويا هاك. ماشي هيا روح تفضل. اعطينا كلمة على المقابلة هذه، اللاعب احمد توبه. والله صافي حاجة مليحة هذه انهم جابوه لنا، يمثل ولاية بسكره، يمثل اولاد العالية كما نقولوا، ويعطي motivation les jeunes باش يشوفوه ويخدموا ويوصلوا كيما وصل هو. و ça fait plaisir يعني يجيبوه لنا، نتمنوا له bon courage ويعود l'un من les cadres تاع l'équipe nationale ان شاء الله. يعطيك الصحة. يزيد غير انا اللي حسب انا نزيد des photos، انا ولي زيد. C'est bon. C'est bon, يزيد. احنا من الصباح مقرمين الباب. ها زورهم يزيد. هاي هاي. هيا ربيع، هيا هشام، هيا هشام. شوف واحد. هيا هيا هشام، هيا هشام، l'équipe وليدات العالية هذا ميح، ضرب لهم فوتو زينة يا زيد. هيا روح، هيا 3 2 1 voilà. هاك روح. روح. راس ما نديروش معاه واحد. راس هاي. خويا دير la chaîne، انا نستنى. والله يروح لبلجيكا احمد صور. يا دير هاك. خلي بالو، ça fait plaisir اخويا. راه الحالة قدور عندنا نلعب. هاي روح صوروا معاهم. احلى عقبه في العالم. صوروا صوروا. روح هات. هيا روح عمر يا اخي complet يزيد صورت. درت trois poses complet. خلهم الناس. عقبه هاي نصور انا وياك. هاي هاك شوية خويا. صورني وحدي مالا نصور انا وياك. استنى. هاك انت. المدير. هيا باش نبداو. حراك كله نصور فيه. اروح راح يدير لنا الانطلاقة. هيا. هي ولا يلعبوا خليهم يلعبوا. روح حتى لعب الانطلاقة. احمد. هيا هيا اخويا l'équipe هيا. اي تاعو هو. ابغى هزه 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 تشوف ايش بدليه. حيت. يس. اسمع قال لك بوستيتي لعب 15000 اليوم لعبه. ليه لعبتي لعب 15000؟ شفت. لا هيا هيا les jeunes هيا. تبداو. يا زينو سمير. يا زين جبد شي بدا شوي. اهلا حمزة ça va واش؟ هاني جايك هاني جايك. هيا واحد. هاي حسن. وشي هذا؟ او live اخويا او live. شي هذا سمير اخويا.